بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي إن الله لا يستحيي إن الله لا يستحيي إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة أن يضرب مثلا ما بعوضة أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فما فوقها فأما الذين آمنوا فأما الذين آمنوا فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم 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 وأما الذين كفروا فيقولون وأما الذين كفروا فيقولون وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا ماذا أراد الله بهذا مثلا ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا يضل به كثيرا يضل به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين وما يضل به إلا الفاسقين